السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل: هل ممكن لنا الحصول على فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بسهولة وبدون عرقلة؟ إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا نبدأ بالنقاط المهمة الأولى التي ممكن أن يطرح فيها التساؤل: هل ممكن لنا ننجح وبسهولة للتحصل على كل أنواع فيزا أمريكا؟ هنا سوف نجيب بالواضح. كل أنواع فيزا إلى أمريكا تختلف قوانينها والإجراءات التي يشتغل عليها. كل معني بطلبه بالطبع تختلف من شخص إلى شخص آخر. أنواع فيزا أو التأشيرات إلى الولايات المتحدة هي مختلفة، وكل منكم لديه طلب في شكل. منكم من هو مقدم على تأشيرات للهجرة، وهذا النوع من الفيز هو مصنف في أنواع معروفة وساري بها المفعول لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. من ضمنها فيزا لم الشمل العائلي، وفيزا القرعة العشوائية الأمريكية، وفيزا استثمار والعمل، وهناك كذلك فيزا اللجوء إلى الولايات المتحدة. وهذه الأنواع من الفيز طلباتها في شكل مختلف. بالطبع هناك فيز أخرى لغير الهجرة بالنسبة للفيز التي وضحناها لكم قبل قليل، سواء لم شمل عائلي، قرعة أمريكية، كذلك لجوء، استثمار. كل نوع من هذه الفيز لديه اسم خاص ومدة منتظرة، توقيت محدد للطلب. وسبق أنه وضحنا بأنه الملفات تدفع أو تودع لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء من العائلة التي هي مقيمة بالولايات المتحدة كمهاجرين مقيمين إقامة دائمة، سواء بالجرين كارد أو الجنسية الأمريكية. بالنسبة لطلب فيزا للهجرة الأمريكية يدفع ويودع طلبه بالولايات المتحدة لدى دوائر الهجرة، سواء من العائلة للشخص المراد لم شمله كفيزا للم شمل العائلة. وهناك كذلك فيزا قرعة أمريكية، إجراءاتها تتم ببلد المعني بالأمر أو خارج بلده الأم، ليس بالمشكل، ولكن إجراءات دراسة ملف القرعة الأمريكية نجده كذلك إجراءاته تتم بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء قرعة أمريكية سواء لم شمل عائلي. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. أما بالنسبة لطلب فيزا استثمار أو عمل، ممكن أن الطلب يدفع لدى السفارة الأمريكية. وللتوضيح الحاصل على هذا النوع من طلب فيزا استثمار أو عمل، ممكن أنه عندما يدخل إلى الولايات المتحدة يخول له القانون أن يحول فيزا استثمار إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة، وهذا يشتغل عليه عن طريق محامي هجرة داخل الولايات المتحدة، بالطبع لتسوية الوضع من فيزا كفيزا مؤقتة إلى فيزا كإقامة دائمة، أي تحصل على الجرين كارد بالولايات المتحدة، وهذا يشتغل عليه محامي هجرة بالطبع له الحنكة للاشتغال على هذا النوع من الفيز. وبالنسبة للجوء كذلك إجراءاته ممكن أن تسوى بالولايات المتحدة، أي أنه اللاجئ إذا توفرت فيه الشروط المتعلقة باللجوء بالولايات المتحدة الأمريكية ممكن أنه سوف يسوي وضعه إلى إقامة دائمة. إذن بالنسبة لهذه الأنواع من الطلبات تأخذ وقتا ومدة منتظرة على اختلاف أنواعها، من بداية تقديم الطلبات لدى دوائر الهجرة إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا. وللتأكيد، إذا أردنا التقديم على هذه الطلبات من الفيز يجب أن نعرف المؤهلات والشروط المطلوبة منا إذا أردنا الحصول عليها بنجاح وبسهولة. فإن توفرت المؤهلات والشروط المطلوبة من طرف قانون الهجرة الأمريكي في كل طلب من أنواع هذه الفيز أو التأشيرات، فإن المقدم على طلبه سوف ينجح وبسهولة سوف يتحصل على الفيزا، لأنه ليس من السهل
الحصول على التأشيرة للدخول إلى أمريكا. وسبق أننا وضحنا بأنه الولايات المتحدة تظل من بين البلدان التي لا تتساهل مع الملفات الغير المرغوب فيها، والتي لا تتوفر فيها المؤهلات والشروط. فإن وجدوا مكان من الخطأ في الملف بالطبع المعني بالأمر يوم المقابلة، ممكن أنه لن يتحصل على الفيزا، وممكن أنه الطلب أساسا لن يمر مرور الكرام، أي أنه ممكن أن يقف لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. وهذا الإجراء هو ساري المفعول على الملفات التي تدرس بشكل دقيق من طرف دوائر الهجرة بأمريكا لأجل معرفة هل صاحب الطلب الموافقة والمرور إلى الإجراءات التي تتبع إلى أن نصل إلى الإجراء الأخير والحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللتأكيد هنا يجب علينا أن ندقق في كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالملف أو الطلب الذي سوف نقوم بإيداعه لدى مكاتب الهجرة أو بالسفارة الأمريكية لكي تتم الأمور بخير. وكلما عرفنا ما لنا وما علينا، سواء المؤهلات والشروط المطلوبة منا، إن شاء الله ممكن أنكم تقوموا بإيداع الطلب بأريحية. واعلموا بأنه أنواع التأشيرات إلى أمريكا فيها اختلاف مهم، وهي تمنح للذي يستحقها. وكل طلب مداع لدى دوائر الهجرة أو بالسفارة الأمريكية فهو متعلق باسم كل نوع من الفيز، وكل طلب له وثائقه في شكل، وإجراءاته في شكل، ومواعيده في شكل إلى غير ذلك. إذن الحصول على الفيزا ممكن الحصول عليها بسهولة وبنجاح وبدون عرقلة إذا توفرت جميع المؤهلات والشروط في المعني بالطلب، أي طلب هذه الفيزا، وسوف يتحصل على الفيزا بنجاح. أما بالنسبة لأنواع الفيز الأخرى وسوف نسميها لغير الهجرة فهي بالطبع عديدة ومحسوبة، من ضمنها يعني فيزا دراسة، فيزا علاج، فيزا زيارة، فيزا سياحة، فيزا عمل إلى غير ذلك. كذلك نفس الشيء يسري على هذه الفيز وعلى اختلافها وأنواعها، أي أنه في حالة توفرت الظروف والمؤهلات والشروط في المعني بكل طالب لنوع من هذه الفيز فسوف يتحصل على الفيزا بسهولة وبنجاح بدون عرقلة. وهذه الأنواع من الفيز هي فيز لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، بل عليه المكوث لفترة، أي هذه الفترة سوف نحسبها هي مؤقتة في التأشيرة التي سوف يتحصل عليها، سواء تأشيرة سياحة أو زيارة أو علاج أو دراسة إلى غير ذلك. وعليه أن يعود يعني في الوقت المحدد إلى بلده الأم. بالطبع فيزا لغير الهجرة لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، بل هناك إقامة مؤقتة، ولازم أننا نحترم هذه الأنواع من الفيز التي سميناها لكم بفيز لغير الهجرة، وعلينا أن نعود إلى بلدنا الأم. وبالطبع هذا يخول لكم مرة أخرى إذا أردتم أن تريدون يعني تقديم طلب من جديد للحصول على نوع فيزا من لغير الهجرة، ممكن الحصول عليها بدون مشكل. أما في حالة أننا خرقنا قانون هذه الفيزا يعني المؤقتة لغير الهجرة، بالطبع إذا أردنا أن نقدم عليها مرة أخرى فلن تتحصلوا عليها. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. للخلاصة، وضحنا لكم في بداية الفيديو بأن فيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية فهي تشمل لم شمل عائلي، تشمل قرعة عشوائية أمريكية، تشمل اللجوء، تشمل فيزا استثمار. وهذه الفيز التي وضحنا لكم في بداية الفيديو هي تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، أي أنه يتحصل على الجرين كارد، وممكن من بعد أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية، لأنها تعتبر فيزا للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أما الأنواع الأخرى التي وضحناها لكم وذكرناها لكم وسميناها بفيزا لغير الهجرة، وهي تشمل سياحة، دراسة إلى غير ذلك. وبالنسبة لهذه الفيز لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، بل تعتبر فيزا مؤقتة، ويجب أن نفرق
بين جميع أنواع طلبات الفيزا إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء فيزا للهجرة وفيزا لغير الهجرة. والقانون المعمول به كإجراءات على كل نوع منها يختلف، وأكدنا بأنه ممكن الحصول عليها بدون مشكل، بدون عرقلة، إذا كان الطلب بالطبع الذي يتعلق بالمقدم مكتمل والمؤهلات والشروط متوفرة في المقدم عليها، فإن شاء الله نضمن لكل من هو مقدم عليها بالطبع أنه يتحصل عليها على اختلاف كل ملف وكل نوع من الفيز التي تم التقديم عليها، سواء للهجرة أو لغير الهجرة. ونؤكد دائما قبل التقديم على هذه الطلبات من الفيز أو هذه الطلبات من أنواع الفيز، نعرف دائما ما لنا وما علينا قبل التقديم عليها، وننظر هل تتوفر فينا الشروط المطلوبة. فإن توفرت فيكم الشروط المطلوبة والمؤهلات، فممكن أنكم تتوكلوا على الله، وإن شاء الله الحصول على طلب تأشيرة ناجح وسوف تتحصلوا عليها بدون مشكل. وللإشارة، أنواع فيزا هجرة ممكن أننا نكلف محامي هجرة داخل الولايات المتحدة للاشتغال عليها بدون مشكل، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. أما أنواع طلبات التأشيرات الأخرى لغير الهجرة فلا يمكن تكليف محامي للاشتغال عليها إلا في بعض الفيز التي ممكن تحويلها بالولايات المتحدة كفيزا استثمار أو عمل ودراسة وأنواع أخرى. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللخلاصة وضحنا لكم المهم، كل منكم يعرف طلب الفيزا التي يريد التقديم عليها للدخول إلى أمريكا، فكل نوع عمله في شكل وإجراءاته في شكل، فقط ادرسوا كيفية التقديم على كل نوع من طلبات الفيزا في أول وهلة، واعرفوا ما لكم وما عليكم، واعرفوا كل صغيرة وكبيرة مطلوبة منكم، وإن شاء الله سوف تنجحوا للحصول على طلب فيزا. وإن شاء الله ممكن أنكم تتمموا المراحل جميعها والخطوات إلى أن تصلوا إلى الموعد والمقابلة، أي الإجراءات الأخيرة بالسفارة الأمريكية، وممكن أنكم سوف تتحصلوا على الفيزا بنجاح وبسهولة بدون عرقلة بدون مشكل. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فإن شاء الله ممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وقبل أن أنهي البرنامج لا بأس أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين هم متابعون للقناة ويقومون بوضع تعاليق محترمة، تشكروا ولكم جزيل الشكر على التعاليق المحترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.